المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأشكر الله جل وعلا الذي من علينا بنعمة الإسلام، نحمده سبحانه وتعالى، وهي أعظم نعمة وأجل النعم على الإنسان في حياته كلها، لأنه بهذا الدين ينقذ الله عز وجل به نفسه أي عبده من النار ومن الخلود في النار مع الكفار والمشركين. أيها الأحبة، الشكر لله عز وجل أولا، ثم لمكتب الدعوة في أبها، ثم لأصحاب الشأن في هذا الجامع، ولكم كذلك على حضوركم وعلى مشاركتكم. هي حلقات تستمر، الله أعلم مددا الله أعلم بها، يوم الأحد الأول والثالث من كل شهر بدءا من هذه الليلة. وبما أن موضوعها الذي ينتظم فيها إلى النهاية بإذن الله هو عن سير السابقين، لكن قبل ذلك لا بد أن نعرف أمورا، ونعرف أن من نذكرهم في هذا المكان هم ممن يقتدى بهم، وعلى رأسهم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، الذين قال الله فيهم: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، أي اقتدي بهدى هؤلاء الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للمؤمنين، إن هو إلا ذكرى للعالمين. والأمر في هذه الآية موجه لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولأمته من بعده، أن نقتفي آثار الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام، وآخرهم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وهذه الآية هي بمثابة مقدمة لسلسلة السير التي سنبدأها بإذن الله في الدرس القادم بعد أسبوعين. ولأن الله أمرنا بالاقتداء بالأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام، ومن اقتفى أثرهم فإنه يجب أن نتعلم الكثير عن هؤلاء القدوات الصالحين من الأنبياء والمرسلين ومن سار على نهجهم من الصحابة والتابعين وتابعيهم والعلماء الأعلام. والله سبحانه وتعالى قال: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ويقول عز وجل في السورة التي نكررها في كل ركعة: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين أنعم الله عليهم بينهم في آية أخرى، قال: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. ويقول عز وجل: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. لما يتلو الله عز وجل وينزل على محمد صلى الله عليه وسلم القرآن هي تثبيت، قصص الأنبياء والسابقين تثبيت له صلى الله عليه وسلم. وانظر يا محمد ما كان يصير للأنبياء السابقين من البلاء ومن الفتنة ومن إعراض قومهم عن دعوتهم. انظر يا محمد سيصيبك مثل ما أصابهم فاصبر كما صبروا، كما قال عز وجل: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. ويقول عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، أي قدوة. ويقول سبحانه وتعالى: لقد كانت لكم في إبراهيم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لقد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم، الآية. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: عليكم بسنتي، أي الاقتداء بي،
عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها وتمسكوا بها، أو عضوا عليها بالنواجذ وتمسكوا بها. ويقول عليه الصلاة والسلام: اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر. اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر. ويقول صلى الله عليه وسلم في حديث آخر، قال عليه الصلاة والسلام: أبو بكر وعمر هما السمع والبصر. لا أدري هذا حديث أم أثر. أبو بكر وعمر هما السمع والبصر، أي بمنزلة السمع والبصر عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ونحن مأمورون بالاقتداء بالأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، ومن بعدهم الصحابة الأطهار رضي الله عنهم وأرضاهم. وبعد أن ذكر الله 18 نبيا من الأنبياء ذكرهم بأسمائهم في القرآن، قال في آخرها: أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. يعني إن أعرض أناس وكفروا فإن الله تعالى سيجعل غرس هذه الرسالة في قلوب أناس ليسوا بها بكافرين، بل يفرحون حينما ينقادون لأمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. طيب، ماذا لو نشأ سؤال في بال بعض الناس يقول: لماذا نتخذ الأنبياء قدوة؟ لماذا هم قدوتنا؟ فهناك العلماء ذكروا عدة أسباب تصل إلى 10 أسباب تقريبا أو 9 أسباب. منها أولا أن حياة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام حياة معصومة مبرأة من الخطأ، خاصة فيما يبلغون عنه من الدين، سواء في العقيدة أو في الشريعة، في المعتقد أو في الأحكام الفقهية العملية أو في الأخلاق والسلوك. في الأخلاق والسلوك، هذه 3 أمور: في العقيدة، في العبادات، في الأخلاق والسلوك. فهم معصومون فيها ويستحيل أن يخطئوا فيها لأنها وحي من الله سبحانه وتعالى. الأمر الثاني: لأننا مأمورون بالاقتداء بهم، أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، أي اقتدي بهؤلاء الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. وقال الله عن موسى عليه السلام: ولتصنع على عيني. الله عز وجل يرعى أنبياءه ويهتم بتربيتهم بحيث لا يكون منهم سلوك خاطئ أو سلوك يجد منه العدو ثغرة على هؤلاء الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. الثالث أن في دراسة سيرهم أكبر العظات والعبر، كما عرفنا عن الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام، وقصصهم مبثوثة في القرآن والسنة كثير. ذكر الله عز وجل لنا أخبار الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. الرابع أن في دراسة منهج الأنبياء وحياتهم تثبيت للمؤمن على الإيمان، تثبيت لنا نحن المؤمنين، ولو كنا مخطئين، ولو كنا مقصرين، ولو كنا عصاة، لكنها تثبتنا ألا نزيغ أكثر أو ألا نخرج والعياذ بالله من الإسلام، فهي تثبيت من الله عز وجل. والله سبحانه وتعالى يقول: كذلك لنثبت به فؤادك، كذلك لنثبت وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الخامس أن في دراسة منهج الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام أننا نتعرف على السنن الكونية، السنن التي يجعلها الله عز وجل في هذا الكون من مصارعة الحق والباطل، صراع دائم منذ أن رفض إبليس السجود لأبينا آدم في الجنة إلى أن تقوم الساعة، لأن الله عز وجل قال: اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو. خلاص، عداوة بين المسلم والكافر إلى أن تقوم الساعة، إلى أن تقوم الساعة. اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
إلى فترة ثم تنقضي الدنيا وتأتون إلى يوم القيامة لتجازون على أعمالكم. الخامس أو أن في هذه يقول الله سبحانه وتعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. ويقول: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. ويقول عز وجل: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره. العاقبة للمؤمنين: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. السادس أن في دراسة حياة الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام بصدق ورغبة ومحبة أن في ذلك دليل على اتباع هديهم وسلوك طريقهم عليهم الصلاة والسلام والسير في قافلتهم المباركة. لا عليك من الساخرين المستهزئين، لا عليك ممن يتعرض لك بأذية من أجل هذا الدين، فأنت في ركب الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. نسأل الله أن يفيض علينا رضاه وجنته وأن ينعم علينا باللحوق بهذه الصفوة المباركة. في الحديث عن أنس رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم لفت نظره إلى ما هو أهم: ما يفيدك متى الساعة؟ كلنا ما نعرف، وهذا السؤال لا يهمك. متى الساعة؟ قال: ما أعددت لها. قال: والله ما أعددت لها شيء غير أني أحب الله ورسوله. فقال صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت. قال أنس راوي الحديث رضي الله عنه: قال: فوالله إني أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحب أبا بكر وعمر وأرجو أن يحشرني الله معهم، في الجنة في أعالي الجنان، أن يحشرني الله معهم، إني أحب الله ورسوله وأحب أبا بكر وعمر وأرجو أن يحشرني الله معهم ولو لم أعمل بعملهم. وإن لم أصل درجتهم، أنا أحاول لكني ما أستطيع أن أصل إلى درجة أبي بكر وعمر وهم أفضل الأمة رضي الله عنهم وأرضاهم بعد نبينا صلى الله عليه وسلم. وقال أنس رضي الله عنه: فأنا أحب رسول الله وأبا بكر وعمر. يقول الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله في تعليقه وتفسيره على صفات عباد الرحمن في آخر سورة الفرقان، قال رحمه الله: وأعلى هذه الصفات وأرفع هذه الصفات وأرفع هذه الهمم وأجل هذه المطالب وأزكى تلك النفوس وأطهر تلك القلوب وأصفى هؤلاء الصفوة وأتقى هؤلاء السادة، ولله منة على عباده أن بين لهم أوصافهم. من منن الله علينا أن أخبرنا بأوصاف الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ثم ذكر لنا العلماء بعد ذلك أخبار صفات الصحابة رضي الله عنهم والتابعين، ونعت لنا هيئاتهم وبين لنا هممهم وأوضح لنا أجورهم لنشتاق إلى الاتصاف بهم ولنبذل جهدنا في ذلك. ثم قال: وإلى الله المشتكى وأنت المستعان، وإليك يا الله المشتكى وأنت المستعان، وبك المستغاث، ولا حول ولا قوة إلا بك، لا نملك لأنفسنا نفعا ولا ضرا، فإنا ضعفاء عاجزون من كل وجه، وإن وكلتنا إلى أنفسنا طرفة عين فقد وكلتنا إلى عجز وضعف وخطيئة، فلا نثق يا ربنا إلا برحمتك التي بها خلقتنا ورزقتنا وأنعمت علينا من النعم الظاهرة والباطنة، فارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، فلا خاب من سألك ورجاك. وقد جعل الله تعالى قدوتنا هم الأنبياء والمرسلون عليهم الصلاة والسلام، لأن لهم خصائص، ونختم بهذه، لأن لهم
خصائص. الأولى أن الله اصطفاهم بالوحي والرسالة. الله عز وجل يقول: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، فاصطفى من الناس المرسلين الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ونظر إلى أطهر القلوب في كل أمة فجعل فيهم النبوة والرسالة عليهم الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا بشر مثلكم، أنا بشر لكنه تميز يوحى إلي، أنه يوحى إليه وحي من الله سبحانه وتعالى. الثاني أنهم معصومون من جهة الأحكام التكليفية، العقيدة والعبادة والأخلاق، الأخلاق التي ذكرناها قبل قليل. والله عز وجل عاتب نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم حين أخذ الفداء في غزوة بدر، لأن هذا شأن من شؤون الحياة العادية، ليس في أمر عبادة، فقال له: ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. إذن النبي صلى الله عليه وسلم عاتبه الله في مواطن في القرآن، لكنها ليست في موطن عبادة، يعني أن يكون حرف في عبادة، حاشاه صلى الله عليه وسلم، لا. أما في الشؤون العادية وفي تعامله وعلاقته مع الآخرين فهذا أمر طبيعي يحصل من كل أحد. الثالث أن الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم، وهذا من حديث الإسراء والمعراج، أن النبي صلى الله عليه وسلم، أو قال أنس رضي الله عنه في حديث الإسراء: والنبي نائمة عيناه ولا ينام قلبه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنا معاشر الأنبياء تنام أعيننا ولا تنام قلوبنا. الرابع تخيير الأنبياء عند الموت، يخيرهم الله في مرض الموت، يخيرهم: هل تريد أن تموت الآن أو تتأخر؟ هذا التأخير أو هذا التخيير فقط للأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، وليس لغيرهم. ففي الحديث أن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من نبي يمرض إلا خير بين الدنيا والآخرة. رواه البخاري ومسلم. يمرض يعني مرض الموت، المرض الذي يموت فيه، إلا ويخيره الله: تريد البقاء في الدنيا أم تريد الآخرة؟ ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في مرض موته: بل الرفيق الأعلى، يعني أريد الموت لألتحق بالرفيق الأعلى في جوار ربي عز وجل، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. وسمع النبي صلى الله عليه وسلم في مرض موته يقرأ قوله عز وجل: مع النبيين والصديقين والشهداء، كأنه يقول: ما أريد البقاء في الدنيا، أريد أن ألحق بأولئك النبيين الصديقين الشهداء. فالأنبياء يخيرون عند الموت بين البقاء في الحياة وبين الموت. الخامس أن النبي، أي نبي، يقبر حيث مات، في المكان الذي مات فيه يقبر فيه، يحفر له حفرة تحت المكان الذي قبضت روحه، يحفر له ثم يدفن. قال عليه الصلاة والسلام: لم يقبر نبي إلا حيث يموت. والصحابة طبقوا هذا الشيء في شأن النبي صلى الله عليه وسلم، حيث أنه كان في بيت زوجته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، فقبضت روحه وهو في بيتها فدفن فيه، ثم أبو بكر دفن بجواره، ثم دفن عمر رضي الله عنهما. السادس أن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء، من خصائصهم أن الأرض لا تأكل أجسادهم، ولذلك في الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإني أسمعكم أو أرد عليكم صلاتكم وسلامكم علي، في معنى الحديث. قالوا: كيف ترد علينا يا رسول الله وقد أرمت، يعني بليت، قد أكل الدود جسدك في القبر؟ قال: إنا معاشر الأنبياء إن الملائكة لا تأكل أجساد الأنبياء، إن الملائكة لا تأكل أجساد
الأنبياء، فهذا إخبار منه صلى الله عليه وسلم أنه لا يؤكل جسده، والأنبياء كذلك عليهم الصلاة والسلام. وقال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء كما في الحديث الصحيح عند أبي داود. أيضا أن الأنبياء السابع أن الأنبياء أحياء عند ربهم يرزقون، أحياء في قبورهم عند ربهم يرزقون، بل إنهم في قبورهم يصلون كما قال صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون. وقال صلى الله عليه وسلم: مررت على موسى ليلة أسري بي عند الكثيب الأحمر وهو قائم يصلي في قبره عليه الصلاة والسلام. وصلى بالأنبياء جميعا عليه الصلاة والسلام في رحلته في الإسراء والمعراج، وكان النبي صلى الله عليه وسلم إمامهم عليه الصلاة والسلام. الثامن أن الأنبياء لا يورثون بعد موتهم، ولو كان يملك كنوز الأرض لا يورث، ماله يوزع صدقة كما قال صلى الله عليه وسلم: إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، يعني لم يورثوا دينار أو درهم يرثه من بعده، لا، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. وقال في الحديث الآخر: إن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة، وفي رواية: ما تركت بعد مؤونة عاملي ونفقة نسائي صدقة، يؤخذ لنسائي وللخادم أو الخادمة التي في بيتي يؤخذ لهم أجر فقط، أجرهم يعطون إياه، والبقية يوزع صدقة على فقراء المسلمين. التاسع والأخير إعداد الله للأنبياء وتهيئتهم للرسالة، لأن حمل الرسالة حمل ثقيل، ونوح عليه السلام بقي يدعو قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما، 950 سنة، ما هي شوي، ثقيلة جدا وكثيرة، ولا يتحملها إلا أشداء الرجال. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم قال الله له في أول النبوة، أوائل سورة المزمل: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، ليس الأمر سهل، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إذا أردت أن يثبتك الله على هذا الدين ويعينك على حمل الرسالة فاستعد بقيام الليل، فقيام الليل بإذن الله يعينك على أداء الرسالة. وكذلك أي مسلم يهم بأمر فيستعين بقيام الليل، فالله عز وجل يعينه في أمر دينه ودنياه. قال الله تعالى عن موسى عليه السلام: ولتصنع على عيني. وقال في آية أخرى أيضا عن موسى عليه السلام: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك، وبعدين وجاعلوه من المرسلين، إذا كبر سيكون نبيا ورسولا من الله سبحانه وتعالى إلى قومه. وقال موسى عليه السلام لربه عز وجل الذي رعاه ورباه، وهذا اعتراف من موسى عليه السلام بفضل الله عز وجل عليه، قال ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين، لأنك أنعمت علي بالرسالة ووفقتني لهذا الأمر العظيم، فلن أكون معينا ولن أكون مساعدا ولن أقف في صف المجرم أو الكافر. وهذه يعني اعتراف من موسى عليه السلام بفضل الله عز وجل عليه. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأعلمكم بالله وأشدكم له خشية، مع أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك ما تكاسل ولا تهاون، يقول: أنا أعلمكم بالله وأشدكم له خشية. وكان يقوم الليل حتى تتفطر قدماه صلى الله عليه وسلم، تشفق عليه زوجه عائشة رضي الله عنها وتقول: يا رسول الله، يعني كأنها تقول له: هون على نفسك،
صلي قليلا ثم نم ثم كذا. فكان يقول أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا، أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا، يعني من شكري لله عز وجل أن أجتهد في العبادة حتى وإن أصابني ما أصابني. هذا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام، لأن قيام الليل في حقهم واجب، أما بقية الخلق فهو سنة. ولذلك لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم على زوجته صفية رضي الله عنها وفي سقف بيتها أو غرفتها حبل معلق، قال: ما هذا؟ قالوا: هذا حبل صنعته صفية، يعني وضعته صفية، إذا قامت من الليل وتعبت تبقى واقفة تصلي لكن تمسك بالحبل عشان ما تطيح، علشان ما يجيها النعاس ويغلبها وتسقط على الأرض. قال صلى الله عليه وسلم: الرحيم بأمته، قال: حلوه، يعني فكوه، ليصلي أحدكم نشاطه، فإذا فتر فليرقد. هذا المنهج مع الناس العاديين، وليس واجبا عليهم قيام الليل. يقول: فكوه، ما في داعي له. يصلي أحدكم نشاطه، فإذا تعب فليرقد، يصلي واقف، فإن تعب يصلي جالس، تعب يصلي مضطجعا، ما فيها شيء. هذا يعني الدليل على، طبعا إذا كان مريضا يصلي مضطجعا، أما غير مريض فإنه إذا لم يصلي جالسا فينام ويرتاح إذا تعب من ذلك. فهذا يعني كله في حول نقطة شكر الأنبياء واعترافهم لله عز وجل بفضله وإنعامه عليهم. فماذا نقول نحن المقصرون المذنبون المسرفون على أنفسنا في الذنوب والخطايا، والله المستعان؟ يجب أن يكون ثناؤنا وحمدنا لله عز وجل دائما وأبدا متواصل، ما نتوقف. أسأل الله جل وعلا أن يملأ قلوبنا نورا وإيمانا، وأن يسعدنا جميعا في الدنيا والآخرة، وأن يغفر لنا زللنا وخطأنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.